اخونا الحاكم. تعرف الحرب ده يا جماعة لو ما بقى دقيق نحن نتوه. الحرب ده ما في ناس اشعلوه، وفي ناس مشوا احتلوا بيوت ناس، وفي ناس بيحتلوا الديار يوم بعد يوم، ولايات وراء ولايات، وحاشدين قواتهم عشان يحتلوا مدن. انا الزول اللي احتلوا بيتي ده لو قلت داير استرد بيتي، الناس يقولوا لا لا، اقبل باحتلال بيتك، اقبل بنهب مالك، اقبل باغتصاب بنتك، يا اخي انت وقف الحرب. الكلام ده ما يقبل، ما بيركب عدل. الحرب ده اول حاجة ما بين الجيش وبين الدعم السريع، الحرب ده بين الشعب وبين الدعم السريع والحاضنه السياسية حقها، عشان التعريف يكون دقيق. الحرب ده ما بين الجيش والدعم السريع، الحرب ده بيننا الشعب السوداني كله، اللي في النهاية نحن المتضررين من الحرب ده، وبين الدعم السريع والمتعهدين للدعم السريع، عشان نكون واضحين جدا. والمتعهدين ديل وناس الدعم السريع قادرين يوقفوا الحرب ده لو ارادوا. الان اليوم بيقتلوا في مواطنين ابرياء مدنيين في الفاشر، بيقصفوهم بالدانات من مسافات بعيدة. ما في زول مشى احتل ليهم محل، لكن هم الجو احتلوا المدن، هم اللي احتلوا نيالا، هم اللي احتلوا الجنينة، هم اللي احتلوا زالينجي، هم اللي دفنوا الناس احياء، هم اللي مثلوا بالجثث. المساواة بينهم، والحديث عن طرفين متنازعين حديث غير عادل وما في مكانه على الاطلاق. نحن الناس اللي اشعلوا الحرب ده وماشيين فيه يوقفوا الحرب هم لو ارادوا يوقفوا الحرب، لكن احنا حقنا في الدفاع عن انفسنا ما نسقطه على الاطلاق. مش انا غاوين حرب، ما في زول فينا غاوي حرب، لكن ما في زول يطالبني بانه اسقط حقي عن الدفاع عن نفسي وعن عودي الى داري. ما طلب بسيط جدا، انا داير ارجع بيتي يا جماعة، اعيش سوداني مسالم، لكن في زول بيقول لا لا انا بيتك ده انتهى، انتهيت منه، لكن تعال بعدك نتكلم. هتكلم معاك في شنو يعني؟ انا ما عندي معه حاجة اتكلم، يطلع لي من بيتي في الاول عشان انا اقدر اتكلم معه. ما طلع ما عندي معه حاجة. الناس ديل يا جماعة وصلوا لاتفاق واضح في 11 مايو 2023 انه الناس تخرج من الاعيان المدنية كلها، الناس المحتلين الاعيان المدنية، الجيش ما افتكر محتل بيوت ناس. الناس المحتلين الاعيان المدنية معروفين، يطلعوا من الاعيان المدنية يمشوا يقعدوا في معسكراتهم عشان نبدا نتكلم. لكن ما في كلام، انت قاعد في بيت الناس من هناك بيجوكم. العمارات ما تدمروها، شيلوها. فيا جماعة نحن عايزينكم بالحماس دي بالروح ده تمشوا تنتصروا لنا، منتظرين اخباركم. نحن ندعو لكم ومطمئنين تماما ان انتم تجيبوا لنا البشرى، ونحرك لكم القوات من كل حتة عشان تدعم حركتكم، وانتم اطمئنوا قدامكم ذاته ما في زول بقيف، ما في زول بقيف. اضغط اضغط، وان شاء الله نتقابل قدام، نتقابل في الخرطوم ان شاء الله. الف مبروك، يلا بالتوفيق ان شاء الله. بارك الله. خلاص خلاص جوا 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 خرطوم جوا. الناس ديل يا جماعة نعمل معهم ما يسمى بشد الاطراف. انتوا تجروا بجاي، انا نجرهم بهناك ينشرطوا بس نص جوه الخرطوم جوا. غير البل ما في حل، غير البل ما في حل، غير البل ما في حل، غير البل ما في حل. كل القوة خرطوم جوا، كل القوة خرطوم جوا، كل القوة خرطوم جوا، كل القوة خرطوم جوا، غير البل ما في حل، غير البل ما في حل. شكرا. انا يا جماعة اخوانكم في المواقع الثانية ما قاعدين ساكت. اول امس ده في جماعة كده اتلموا على الماجورين، حصلناهم شلنا اللي عندهم. ثورة ثورة حتى النصر، ثورة ثورة حتى النصر، ثورة ثورة حتى النصر، ثورة ثورة حتى النصر. الان يا جماعة نبشركم وراكم جيش ضخم. الحركة الشعبية دي انتوا عارفينها، عندها جيش حدادي مدادي سد الافق. نبشركم، عندنا برضو جيش. كبس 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 كبس. عندنا مدفعيه ما في زول بيقف قدامها، قدر اللي عندكم ده اضعاف. نجيكم بغادي، بس انتوا جاي اكربوا اصلابكم، ورونا شغلكم، نكمل لكم. جوا جوا جوا.